مش سامحوني، امسك جي اوف اكس الاول، دي اسهل. 2x بلس 1، 2x بلس 1. هو ايه اللي حصل للاكس؟ الاكس ضربها في 2، ادي خطوة، وزود عليها 5، دي خطوة تانية. ضرب في 2 وزود 5. انا لو عايز اعمل عكس ابتدي من الاخر للاول. يعني هنا بدل ما اضرب في 2 وازود 5، خدها مني بقى كده، نقص 5 وبعد كده اقسم على 2. كل اللي عمله انا عملته بس بالعكس، وبدل ما ابدأ من اول عملية بدأت من اخر عملية. تاني 2x بلس 5، هضرب في 2 وازود 5، ده اللي هو عمله. انا اعمل ايه؟ انقص 5 الاول بعد كده اقسم على 2. اطلع فوق شوف الاكس كده، ايه ده؟ x minus 5 over 2. ما الهاف معناها over 2. ايوه، لا لا، يبقى الكلام صح بقى. يبقى لو حبيت ادوس هدوس يس، ماشي، اللي هي اف وجي يعتبروا انفرس لبعض. شوف المسألة التانية، مديك المسألة مثلا هنا اف اوف اكس بتساوي كام؟ 3x بلس 2. ايه اللي حصل للاكس؟ اصحى معايا، ضرب في 3 ادي خطوة، زود 2 ادي خطوة تانية. طب انا المفروض اعمل ايه؟ امشي من الاخر للاول واعمل عكس اللي عمله. يعني هو ضرب في 2 الاول، انا هقسم على 2، زود 2 بعد كده انا هنقص 2، بس هبتدي من عند 2. ركز بقى كده، بص على السطر الاولاني، هو ضرب في 3 وزود 2، يبقى انا زي الشاطر امسك الاكس بقى، انقص منها 2 بعد كده اقسم على 3، اقسم على 3 اهي. بص تحت، اف نيجاتيف 1 اوف اكس بتساوي اكس ماينس 3 اوفر 2. ايوه ايوه، هو في الاخر زود 2، انا في الاول زي نقصت 2. هو في الاول ضرب في 3، انا في الاخر ضربت في 3. يبقى العمليات اللي هو بيعملها الاول انا اعملها الاخر، ماشي، وهبتدي من اخر عملية لاول عملية. بس عندنا حوالي 19 مسائل في الاي اكس ال، يا رب تستفيدوا منهم.
the same steps but inverse. I mean, if you have x, you have to subtract negative 4 and then taking the cubic root. Yes, it's done here. Yes, this is inverse function. In the first one, he powered 3, then add 2. Going inverse, we have to subtract 2 first, then taking the cubic root. Why cubic root? Because power 3 and the cubic root are inverse. So, okay, instead of positive 2, you have to do minus 2. Instead of power 3, you have to write the cubic root. So it's yes. In the first one, x minus 3. He subtracted 3. To find the inverse function, I have to add 3 to x. First multiply by 4, okay, then what do I say? Starting with the second one better, okay, starting with the second one, taking x power 3, okay, then multiply by negative 128, then add 4. Okay, the first step is x minus 4, then divided by negative 128, then finding the cubic root. 1 over 4 here, it will be 4. 1 over 4 لما اعملها باور 3 اللي بيحصل هتبقى 1 over كام؟ 4 باور 3 بكام؟ 64. يبقى نيجاتيف 128 وهنا هتديني 2 مع 64 يعني 4.